اتفضل. لما تخلص الطبق عرفني. ايه ده؟ هو ايه اللي حصل؟ لا مفيش اي حاجه يا استاذه، انا عادي اكل السلوك دي. هو انت حاطه لي سلوك اكلها؟ سلوك؟ هي فين السلوك دي؟ سلوك الشاحن يا حبيبتي، الشاحن ده وده وده. ايه ده؟ حسام انا هغير لك الطبق. اتفضل. شيماء، ايه يا حسام؟ هو ايه ده؟ ده طبق حلويات اختي ريم كانت جايبهولي الصبح. طبق حلويات؟ كل الشواحن دي بتعمل ايه فيه؟ شواحن ايه يا حسام؟ هي فين الشواحن دي؟ شواحن ايه؟ امال ده ايه يا استاذه؟ كل ده مش شواحن؟ انا مش شايفه اي شواحن. وبعدين ده طبق حلويات. مش شايفه؟ كل ده مش شايفاه؟ كل الرز دي مش شايفاها؟ هو في ايه؟ هو انا بقيت مجنون وانت العاقله ولا ايه؟ مش عارفه يا حسام مالك، وبعدين ده طبق حلويات وانا لسه مديه لرودي منه. رودي؟ اه، طب بصي خدي طبق الحلويات بتاعتك وكلي انت ورودي، انا مش عاوز حلويات، اتفضلي. تمام.